دونك السلام عليكم، مرحبا بالطلبة ديال بروميير اني اس ان في موديل ميكانيك دي بوان ماتيريال بالنسبة لي فيليير اس ام بي سي اي ميب اي اس ام اي. دونك بالنسبة لي فيديو اللي فاتو طرقنا بالنسبة لي كوردوني كارتيزيان هما الاولين، ومشينا وعرفنا كيفاش نجبدو لا فيكتور بوزيسيون ديالنا ونجبدو لا فيتاس ديالنا اللي هي لا ديريفي ديال من ديال فيكتور بوزيسيون ياك. ومشينا جبدنا لاكسيليراسيون اللي هو الديريفي الثاني ديال فيكتور بوزيسيون والديريفي الاول ديال لا فيتاس. دونك حتى لهنا مفاهمين ودزنا لي كوردوني سيلندريك الشباب، ومن بعد عرفنا لا باز ديالهم، وبنفس الطريقه جبدنا الفيكتور بوزيسيون جبدنا لا فيتاس والاكسيليراسيون حتى لهنا مزيان. دونك ومن بعد حطينا الشكل ديالنا ديال الغوبير لي غوبير بجوج. دونك حطينا الغوبير كارتيزيان ديالنا وبان لينا بلي كيكون واحد الغوبير سيلندريك اللي كيدور على الغوبير اللي فيكس ديالنا اللي كنعرفوه هو الغوبير كارتيزيان. فاهمين؟ وقلنا باللي الغوبير سيلندريك هو واحد الغوبير يا اما كنقولوا عليه كي في ان موفمون. فاهمين؟ بالنسبه لهاد لا موفمون هي اللي خلق لينا المشكل. دونك باش نعرفوا ديك السرعه ديال ديك الدوران ديالنا اضطرينا اننا ناخذوا واحد الفيكتور اللي سميناه فيكتور ديال الغوطاسيون اللي كيتكتب على هذا الشكل هذا. فاهمين؟ وشنو عرفنا باللي هاد الدوران ديالنا كيكون بواسطه واحد لونغل اللي سميناها لونغل في. فاهمين الشباب حتى لهنايا؟ دونك الشباب دونك عندنا المشكل فاش في لا فيتيس دو روتاسيون. دونك باش ندوزو بالنسبه لا فيتيس دو روتاسيون اجي نشرحها معاك بلي ديتاي ديالها. دابا الله يرضي عليك انا حطيت لك هاد لابارتي اللي غنسميها لا روتاسيون، فاهمين؟ اللي هي الدوران، وحطيت لك لي دو غوبير ديالنا، الغوبير كارتيزيان اللي عنده لا باز اي جي كا والغوبير سيلندريك اللي عنده لا باز اورو او في اي كا. دونك الله يرضي عليك اول حاجه كتلاحظها باللي هاد لي دو غوبير كيشاركوا لينا في واحد الفيكتور اللي هو كا كما كتشوفوا معنا هنايا، واللي سميتو لكم هو محور الدوران ديالنا. فاهمين؟ واللي لاكس ديالو هو او زد ولا زد. فاهمين حتى لهنا مزيان؟ دابا بما ان كتبت لك راه كاين واحد الدوران غتقول لي الله يرضي عليك باللي راه كاين واحد شنو هو واحد الفيتاس ديال دو روتاسيون اللي هو هذا. دونك ديما الله يرضي عليك عقل لي على هاد لا نوطاسيون اللي غندير لك. ديما كتسبق الغوبير اللي كيدور اللي هو سيلندريك، دونك غنسبق ار بريم على ار، واللي غيكون كيدير كيخالف الزيرو. حتى لهنا مفاهمين؟ دابا المشكل اللي غيطرح لينا هو كيفاش غنجبدو هاد لا فيكتور ديال الغوطاسيون ديالنا. فاهمين الشباب؟ دابا الله يرضي عليك غنعطيها لك من الاخر كيفاش تجبد شنو هو الفيكتور ديال الغوطاسيون ديالك. دابا اول حاجه خاصك تعرفها هي انك تلاحظ هاد لي دو غوبير اللي غيعطيو. دونك شوف كيفاش غنجبدو هاد الفيكتور دو روتاسيون اللي هو ار بريم سيغ ار في هاد الحاله هادي اللي كيساوي. دونك نجبدو يلا. دابا باش نجبدو هاد الفيكتور دو روتاسيون خاصك تكون عارف جوج حوايج اللي هو الزاويه لونغ اللي كندورو بها اللي هي في هاد الحاله هي في. فاهمين؟ دونك شنو غدير؟ وخاصك تعرف الفيكتور شنو هو اللي كيدورو عليه دوك لي دو روبير هاد ار وهاد ار بريم تا هو عرفناه اللي هو كا. دونك صافي غتبقى لك غير انك طبق. دونك شوف غدير الشقاق ديال الزاويه ديالنا فاش في داك الفيكتور اللي كيدورو عليه دو روبير وديما كيكون كيتعاود. الفيكتور اللي كيتعاود غتحطو على هاد الشكل هذا، وبالتالي غتكون جبدتي الفيكتور ديال دو روتاسيون. ديما الشقاق الزاويه فاش في الفيكتور اللي كيدورو عليه لي دو روبير. فاهمين؟ وراها بهاد السهوله هادي. يعني ان القاعده شنو هي لا ديريفي ديال لونغل ديالنا فاش في الفيكتور ديال لاكس دو روتاسيون. فاهمين؟ دونك ساهله. باش تفهمني اكثر غناخذ معاك واحد ليكزارسيس باش توليو تعرفوا تتعاملوا بحال هاد التمارين هادو. دونك ها هو ليكزارسيس راه لحتو في لاباج ديالي فيسبوك، راه كنلوحو ديما هو الاول حتى كتحاولوا معاه عاد كنعطيكم
السوليسيون ديالنا. دونك اول حاجه اش غنديرو، غنقراو ليكزارسيس ديالنا مزيان ونشوفوا لي بياج اللي فيه ونطبقوا القاعده ديالنا اللي قلت لكم شنو هي، ان الفيكتور دو روتاسيون ديالنا هو الديريفي ديال من ديال لونغل ديالنا فاش في الفيكتور اللي لاصق في لاكس دو روتاسيون. عقل معايا انا كنعاودها لك با مال دو فوا. يلا قرا معايا ليكزارسيس ونحاولوا نجاوبوا عليه. اول حاجه خاصك تقرا ليكزارسيس بتأني وعاده ما تزربش، ما تحاول ماكسيموم انك ما تزربش. نبداو على بركه الله. دونك سير سوا ار لي المركز ديالو او ولا باز ديالو اي جي اي كا اللي شنو هو اللي هو روبير كارتيزيان، ان روبير اورتونومي ديريكت كونسيديري كوم ابسولي يعني فيكس. دونك ار 1 اللي هو المركز ديالو او و لا باز ديالو اي في اي كا، ان روبير اورتونومي ديريكت en mouvement de rotation autour de l'axe normé par le vecteur unitaire K. دونك هنا قالوا واحد حاجه مهمه. شنو قال لك؟ باللي هاد الروبير ديالنا اورتونومي ديريكت كيدير، قال لك في ان موفمون دو روتاسيون اوتور لاكس نورمي بار لو فيكتور انيتير كا. دونك شنو هو كا؟ دونك هو هذاك اللي من الصباح وانا مصدعكم به اللي هو شنو هو محور الدوران ديالنا. اجي دونك ديرو راسنا ما شنا والو نكملو. سير عطاوك شنو هو فيه، هي ديك لونغل باش كيدور. دونك نتايا خاصك قلت لك تعرف جوج حوايج، المحور الدوران ولونغل ديالنا. دونك ها هو عطاوك لونغل هي فيه. دونك شناهي هي اللي ما بينات الفيكتور اي و اي بين شنو هو الفيكتور جي و في. دونك مزيان حتى هنا مزيان. دونك ندوزو بالنسبه عطاونا واحد الغوبير اللي هو ثالث اللي هو المركز ديالو او وشنو هو لا باز ديالو او ار اي او تيتا اي في، un repère orthonomie direct en mouvement de rotation autour de l'axe normé par le vecteur unitaire v. Donc شنو قال لك؟ قال لك rotation autour de l'axe normé par le vecteur unitaire v. يعني شنو هو هذا الفيكتور unitaire v؟ هو المحور الدوران، محور الدوران ديالنا. دونك اول حاجه خاصك تعرفها هو شنو هو المحور الدوران ديالك. فاهمين؟ سيروا عطاوك بلي الزاويه ديالنا هي تيتا اللي هي عطاوها لك ما بينات الفيكتور شنو هو كا و ار والفيكتور اي و او تيتا. حتى هنا مزيان. شنو قال لك؟ شنو كيعطيوك في السؤال؟ donnez respectivement le vecteur de rotation du repère R1 par R. وعطاوك le vecteur de rotation du repère R2 par repère à R1. Donc زيد وعطاوك في السؤال الثالث le vecteur de rotation du repère R2 par rapport à R. donc وعطاوك خاصك تجبد لهم هاد لي 3 vecteurs de rotation. دونك اول حاجه غدير انت غتوقف الفيديو الا كنتي فهمتي معايا هادشي هذا وبتي تخدمو راسك. وانا دابا غندير معاك السوليسيون ونعطيك لي بروبوزيسيون اللي غتخدم بهم في هاد ليكزيرسيس هذا. دابا غنعطيك شنو هما لي بروبوزيسيون اللي غتحتاج لهم في هاد ليكزيرسيس هذا. اول حاجه هي لا نوطاسيون راه مهمه بزاف. باش تفهم معايا علاش مهمه اجي نقول لك. راه خاصك تعرف هاد لا بروبوزيسيون هادي باللي ديما كدير الغوبير اللي كيدور هو الاول على الغوبير اللي ابسولي ولا اللي فيكس. ودونك وإلا لا قلبتي هاد الغوبير هذا مع هاد الغوبير راه مشكله. علاش؟ غتخرج لك واحد الموان. دونك فاهمين؟ دونك هنا غيتبدل لك كلشي. دونك غتولي هي ار سيغ ار بريم. وهذه هي شنو هو البروبوزيسيون اللي خاصك تحضي منها. دونك ديما لا نوطاسيون مهمه. ها علاش مهمه؟ دونك غنعطيك ثاني بروبوزيسيون اللي هي ديال علاقه شارل. دونك بالنسبه لعلاقه شارل الشباب راه غنديرو بالنسبه للفيكتور ديال من دو روطاسيون ديالنا راه هو ار سيغ ار. مثلا ناخدو الغوبير الثاني هو ار سكوند مثلا. دونك شوف عقل معايا على هاد البروبوزيسيون حيت مهمه بزاف. دونك سير كتعني لينا هي ار سيغ ار بريم. ديما كندخلو واحد الغوبير جديد. دونك فاهمين؟ دونك هاد البروبوزيسيون مهمه وهي اللي غتنفعكم فاش في الكيسيون نيميرو 3. دونك ار بريم سيغ ار سكوند.
دونك ديما بحال اش بحال دخلنا هاد الغوبير هذا الثاني بحال الا ضربنا عليه هنا وهنايا بحال سامبليفيناه دونك غيرجع عندنا ار سيغ ار سكوند وبحال ما درنا والو. دونك سير دابا شنو هو نمشي ندير معكم السوليسيون ديال ليكزيرسيس. بالنسبه للغوبير الاول اللي عطاونا هو ار اللي المركز ديالو او، وشنا هو لي لا باز ديالو هي اي جي اي كا. اول حاجه كتحط شنو هو لي غوبير ديالك على هاد الشكل هذا. الغوبير الثاني اللي عطاوك هو ار 1 ولي نوطاسيون مهمين اللي المركز ديالو او وشنو هو لا باز ديالو اي اي في اي كا. مزيان الشباب. دابا شنو خاصك دير؟ خاصك تشوف تلاحظ الفيكتور اللي كيتعاود عندك في لي دو غوبير. الا لاحظتي شنو هو الفيكتور اللي كيتعاود في لي دو غوبير؟ هو هادكا. دونك هو شنو كتقول عليه؟ كتقول عليه هو داك المحور ديال الدوران ديالك، ولا شنو هو داك لاكس اللي كيدور عليه لي دو غوبير. مفاهمين؟ وعطاوك باللي الزاويه هي في، وشنو بقاو خاصك شنو عطاوك في السؤال؟ انك تجبد ليهم شنو هو الفيكتور دو روتاسيون دو ار 1 بارابور شنو هو ار. يلا نمشيو نجبدوها الشباب. دونك نحطوها بشكل عادي R1 بارابور ا R اش كتساوي لينا؟ قلت لكم الزاويه مهمه، وعطاوكم شنو هو الزاويه اللي كدور بها R1 بارابور ا R هي في. دونك شنو غدير نتا؟ الديريفي ديال ديال الزاويه ديالك هي في بوين سويفون اش من فيكتور؟ سويفون الفيكتور اللي كيتعاود اللي هو ك. وبهاد السهوله غتخرج شنو هو؟ غتكون خرجتي الكيسيون نيميرو 1. نمشيو عاوتاني ندوزو لاش الكيسيون نيميرو 2 وندخلو شنو هو بالنسبه للغوبير، بالنسبه لاش الغوبير ار 2 بارابور ار. يلا واخا انا بسطتها لك بهاد الطريقه، ولكن انت كنتي تمشي ابعد من ذلك وتجبدها غير من لي دوني اللي عطاوك. شنو قالوا لك؟ autour de l'axe normé par le vecteur unitaire k. فاهمين؟ عطاوك الزاويه هي هذه. دونك بنفس الطريقه غنمشيو دابا نجبدوها ديريكت بالنسبه لشنو هو الكيسيون الثانيه. شنو قال لك؟ بالنسبه ان repère orthonormé direct en mouvement de rotation autour de l'axe normé par le vecteur unitaire v. فاهمين؟ يعني v والزاويه ديالنا هي تيتا. دونك كنتي قادر تجبدهم من لي دوني. نتا الا بغيتي كاع باش ما تغلطش تمشي تكتب لي غوبير ديالك عاد تحاول تخرج. دونك ها هما الشباب لي غوبير ديالنا محطوطين. دونك نمشيو نحاولو نجاوبو على لا كيسيون الثانيه اللي هي شناهي؟ لا فيكتور دو روتاسيون ديال من ديال الغوبير R2 بارابور ا R اللي شحال كتساوي لينا. دونك حنا يلا غنعرفوها. دونك بالنسبه لشنو هو اول حاجه خاصك تعرفها هي لونغل باش كيدور هاد لي دو غوبير اللي هي شنو هو؟ عطاوها لك تيتا. دونك ها انت عرفتي شنو كدير لا ديريفي ديالك فاش في المحور الدوران. دونك خاصك تعرف شنو هو الفيكتور اللي كيتعاود بالنسبه لي دو غوبير. دونك الا لاحظتي راه هو الفيكتور في. دونك شنو كيبقى لك؟ غدير الديريفي ديال من ديال لونغل ديالك فاش في الفيكتور اللي كيتعاود. فاهمين؟ وبهذه الطريقه غتكون جاوبتي على الكيسيون نيميرو 2. بالنسبه للكيسيون نيميرو 3 هي اللي غتكون عندك فيها شويه ديال الديفيكولتي، ولكن انا مهما انني عطيتك داك بروبوزيسيون راه غتخدم بها. دونك دابا خاصك تلاحظ الا بغيتي شنو هو، الا بغيتي الفيكتور دو روتاسيون ديال R2 بارابور ا R خاصك تلاحظ واحد الحاجه ما كتلاحظش باللي الا جمعتي هاد الفيكتور هذا مع هاد الفيكتور ديال هذا دونك غتسامبليفيا لك هاد ار مع هاد ار وغتبقى لك R2 سيغ ار. دونك هادي اول ملاحظه خاصك تكون تلاحظها بعينك مغمضين. شباب هاد راه R1 الله يرضي عليكم R1 حيت ثاني راه درت معاكم بالنسبه لي غوبير درت لكم R1 و R2. دونك باش ما تمشيوش غالطين. يلا دابا اش غنديرو؟ دونك كما كتشوفوا نطبقوا علاقه شارل. دونك غتولي عندنا لو فيكتور دو روتاسيون ديال R2 بارابور ا R1 شنو هو بليس لو فيكتور ديال مان دو روتاسيون اللي هو هذا ديال مان ديال R1 بارابور شنو هو ا R. دونك الا جمعتيهم بحال غتسامبليفيا لينا هاد R1 مع هاد R1. وحنا ديجا خرجنا هاد لي دو سوليسيون ديالنا هاد لي دو فيكتور.
دونك غنحطوهم بشكل عادي وغنجاوبوا على الكيسيون نيميرو 3 ديالنا اللي غتعطينا شنو هو تيتا بوين سويفون في بليس في بوين سويفون كا. دونك حداو مع بحال هاد الاسئله هادو كيتحطوا بزاف. دونك نمشيو نشوفوا واحد لو كا اللي كتحط وبنادم ما كينتبهش ليها. دونك انا غنحاول ندير معاك كلشي اللي هي الله يرضي عليك شنو هي الحاله ديالاش ديال ترانزلاسيون اللي هي الازاحه. دونك كتقول لي كيفاش هاد ترانزلاسيون. دونك شوف معايا بالنسبه للترانزلاسيون كتكون هي الازاحه اون اغا. بالنسبه لهاد ترانزلاسيون فيها واحد لو كا. دونك بالنسبه مثلا عندنا واحد الغوبير واحد لي دو غوبير واحد الغوبير على هاد الشكل هذا اللي هو مثلا ناخدو غوبير شنو هو كارتيزيان. دونك شنو هو اللي هو ايجيكا هي لا باز ديالو. دونك كيما كتشوف هاد الغوبير كيدير كارتيزيان. دونك هاد الغوبير ما غندوروه شوش غندير. هاد الحاله هادي هي اللي صعيبه وهي اللي كيلقاو فيها لي زيتيديون المشكل. دونك شوف هاد الغوبير هذا دونك بحال قلتي غنزيحو غندير ليه واحد الازاحه بحال هو هاد الستيلو هذا غندفعو غير من هنا لهنا. دونك ما دورتوش. دونك شنو ولا عنده واحد الحركه ديال الازاحه. دونك نفس لي زاكس غيبقاو في بلاصتهم وتا لي فيكتور غيبقاو في بلاصتهم. دونك عندنا اي هنايا غيبقى في بلاصتو جي كان هنايا غيبقى في بلاصتو. غتقول لي يا استاذ شنو كيتبدل في هاد الحاله هادي؟ غنقول لك اجي معايا الله يرضي عليك. دونك عقلتي معايا على ديك الفيتاس دو روتاسيون. دونك بالنسبه لا فيتاس دو روتاسيون في هاد الحاله عقل معايا راه كتكون نيل. فاهمين؟ دونك غيعطيوها لك في لي دوني غيقول لك شنو هو عندنا لو كا ديال ترانزلاسيون. دونك نتايا عقلك فين خاصو يمشي. هاد الحاله خاصك نيشان تمشي تعطي الفيكتور دو روتاسيون ديالك شنو هو الزيرو. فاهمين؟ دونك عقل معايا على هاد الحاله هادي وغنخدم معاك دي زيكزارسيس اللي حطوا فيهم هاد الحاله هادي. خاصني غير نحاول نقلب لكم على لي زيكزارسيس ديالها. دونك الشباب وبهذا غننتهي. غتكون هذه هي النهايه ديال هاد الفيديو هذا. اعانكم الله الشباب. الى عجبكم الفيديو خلي شي دعيوه في لي كومونتير. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.